الذي من على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. والصلاة والسلام على رسوله محمد سيد العالمين المبعوث معلما ورحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، حضرة رئيس الحفلة الميمونة وأساتذتي الكرام وإخوتي الطلبة، إن مما يزيدني بهجة وسرورا أن كنت بين أيدي ساداتكم لإلقاء كلمة في سيرة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم، عليه ألف تحية وسلام. أحبتي في الله، إنها لنعمة عظمى ومنة كبرى أن بعث الله رسوله رحمة للعالمين وهدى للمستبصرين ونورا يبدد ظلم الفتن والجاهليات، فأحيا به قلوبا ميتا وأسمع به آذانا صما وأنار به أعينا عميا، وجعل رسالته خاتمة خالدة شاملة لكل أسود وأبيض وكل حر وعبد وكل عربي وعجمي، فبلغ دينه ما بلغ الليل والنهار. فأعظم وأنعم وأجل وأكرم بذلك الرسول الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، فأبان الخير كله ودعا إليه وأبان الشر كله وحذر منه وسعى كل السعي وبذل كل الوسع في هداية أمتي والأخذ بأيديهم إلى سبل الفوز والنجاة وصرفهم عن كل ما تسوءهم عاقبته. وكما قال الله تعالى عنه: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. الله زاد محمدا تكريما، الله زاد محمدا تكريما وحباه فضلا من لدنه عظيما، واختصه في المرسلين كريما ذا رأفة بالمؤمنين رحيما. صلوا عليه وسلموا تسليما. شمس الهداية بدرها الملتاح، شمس الهداية بدرها الملتاح، قطب الجلالة نورها الوضاح، غيظ السماحة للندى يرتاح، يروي بكوثره الزماء الهيما. صلوا عليه وسلموا تسليما. أيها الأحبة في الله، إن الخير كل الخير في اتباع سنتي واقتفاء أثري وسلوك طريقتي. لا حاجة لنا بتاريخ حياة فلاسفة اليونان وحكماء الرومان وعلماء الإفرنج، فلدينا في تاريخنا حياة شريفة مملوءة بالجد والعمل والصبر والثبات والحب والرحمة والحكمة والسياسة والشرف الحقيقي والإنسانية الكاملة، ألا وهي حياة نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وحسبنا بها وكفى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.